السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. نتمنى تكونوا غاديين مزيان مع les examens، مع الامتحانات ديالكم، خصوصا الناس اللي دوزوا les examens continus. نتمنى انهم يكونوا des bons résultats ان شاء الله يا ربي. Alors هاد الفيديو الصراحة سبقات فيديو واحد اخرى اللي كنت باغا نحطها لكم، ولكن ماشي مشكل نحطها لكم من بعد، اللي فيها طرق الحفظ وفيها نصائح زوينة غادي يفيدوكم بزاف، ولكن ماشي مشكل. هذا الفيديو انا بالنسبة لي راه اهم، حيت جات انطلاقا من المتطلبات ومن الطلبات ديالكم، حيت وصلونا بزاف les messages لان عدنان قال لك لا بغينا un autre groupe l'anatomie، بغينا شي groupe اللي يبدا معنا فيه من الاول. Donc هادشي علاش قررنا اننا ندير لكم واحد groupe واحد اخر بالنسبة l'anatomie physiologie، اللي هو واحد ال module ما نحتاجش نعرف به، واحد ال module اللي هو مهم بزاف خصوصا في هذا ال domaine هذا، يعني كتحتاجوه في الخدمة، في القراية، وكتحتاجوه حتى في الحياة اليومية ديالكم. هادشي علاش فقلنا ضروري ما اننا نديرو un autre groupe ان شاء الله اللي غادي يكون فيه des cours accélérés، donc حصص يوميه، formation فيها 20 يوم. وهاد الحصص هادو غادي يكونوا فيهم bien sûr des cours اللي هما sous forme ديال des vidéos explicatives، des PDF، des يكونوا des séances في واتساب. Donc اصلا حنا كنختصروا على واتساب وفيسبوك، زائد غادي يكونوا تصحيح ديال les QCM باش يعاونوكم باش دوزوا les examens ديالكم مزيان وتكونوا شادين وفاهمين كلشي، و la révision globale bien sûr. Donc هادشي كامل 20 يوم اللي غادي نبداو ان شاء الله انطلاقا من 6 في شهر 2 اول حصه. وهاد الحصص هادو غادي يكونوا كما قلنا في واتساب وفيسبوك، يعني عن بعد. بالاضافة لهادشي كامل غادي يكون bien sûr ب un prix اللي هو raisonnable. Donc تتواصلوا معايا ان شاء الله في الرقم، اي واحد مهتم، اي واحد باغي تفاصيل اكثر، واي واحد المهم cadeau من عندي، حيت شي حاجة اللي في جهدي راه في جهدي، شي حاجة اللي ماشي في جهدي ما نقدرش نديرها معاكم. Cadeau من عندي، اي واحد جا هو وصاحبو ولا جا هو والزملاء ديالو، ف bien sûr غادي يكون ان شاء الله واحد البرومو بالنسبة ليهم. Donc اي واحد جا هو شي واحد غادي يكون واحد التخفيض بالنسبة ليهم. Donc هادشي اللي كاين. Alors كما قلنا بداية العرض غادي تكون ان شاء الله انطلاقا من 6 في شهر 2 والنهاية ديالو 25 في شهر 2. اي واحد مهتم يتواصل معايا، غنخلي لكم هنايا l'emploi du temps ديال العرض من البداية ديالو حتى النهاية ديالو، فيها التفاصيل كاملة و l'affiche، واي واحد مهتم يتواصل معايا في الرقم. بالنسبة للفيديو الجاي ان شاء الله كما قلت لكم غادي يكونوا فيها طرق الحفظ، واي واحد عنده شي اقتراح يخليه لي هنايا. الله ييسر لكم الامور والله يوفقكم. سلامه الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.